السلام عليكم. اليوم بغيت نهضر معاكم على واحد الموضوع اللي بزاف ديال الناس كيندموا عليه ملي كيكبروا، وهو مرحلة الصغر والشباب. الصغر ماشي غير مرحلة كنعيشوها وندوزو منها، الصغر هو الاساس ديال حياتنا كاملة، هو الوقت اللي عندنا فيه الطاقة، الصحة، الحماس والفرص اللي ممكن تبدل المستقبل ديالنا كامل. ولكن المشكل الكبير هو اننا في الصغر ما كنقدروش هاد النعمة هذه، كنضيعوا الوقت في حوايج ما عندها حتى شي قيمه، كنقولوا مازال الوقت، كنأجلوا الاحلام ديالنا، كنخليو الفرص تدوز حدانا، وكنعيشوا بلا هدف واضح. ومن بعد كيجي نهار وكنفيقوا وكنلقاو راسنا كبرنا وكنقولوا كون غير درت، وكون غير حاولت، كون غير ما ضيعتش وقتي. الشباب اخوتي ما كيرجعش. هاد الجملة بسيطة ولكن فيها معنى كبير. نهار اللي كتكون عندك 20 ولا 25 عام عندك القدرة تبدل حياتك في عام واحد ولا حتى في شهور، ولكن الا ضيعتي هاد الفترة غادي تبقى غير كتجري مور الوقت. شنو خاصنا نديرو في الصغر؟ اول حاجة خصنا نستثمروا في راسنا، نتعلموا شي حاجة جديده، نقراو، نطوروا المهارات ديالنا، حيت العلم والتجربة هما اللي غادي يبقاو معنا طول حياتنا. ثاني حاجة نخدموا على احلامنا دابا ماشي من بعد، وما تقولش غادي نبدا منين نكون مستقر، لا، البداية كتبدا من الفوضى، من التعب، من القله، ولكن النتيجة كتكون زوينه. ثالث حاجة نختاروا الناس اللي حدانا مزيان، حيت الصحبة تقدر تطلعك ولا تهبطك. الا كنتي مع ناس طموحين غادي تولي بحالهم والعكس صحيح. رابع حاجة حافظوا على صحتكم، الصحة هي كل شيء، ما تضيعوهاش بالسهر بزاف والقلق ولا الاهمال، حيت ملي كتمشي الصحة كل شيء كيمشي معاها. خامس حاجة ما تخافوش، واخا التجريب، واخا جربوا وغلطوا، الغلط في الصغر هو احسن مدرسه، حيت عندك الوقت تصلح وتعاود تحاول. رسالة من القلب، الا كنتي صغير دابا كنقولها لك بصراحه، راك عايش في احسن مرحلة في حياتك، غير انت ما حاسش بيها. النهار اللي غادي تكبر غادي تتمنى ترجع غير نهار واحد لهاد الايام، ولكن ما غاديش تقدر. دير شي حاجة اليوم حتى الا كانت صغيره، خطوة وحده كل نهار، مع الوقت غادي تبدل حياتك كاملة. ما تضيعوش شبابكم، ما تاجلوش حياتكم، ما تعيشوش غير باش تدوزوا الوقت، عيشوا باش تحققوا، باش تتعلموا، باش تكونوا فخورين براسكم الا كبرتوا، حيت في الاخير الشباب كيمشي ولكن الندم كيبقى.